السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير احوالكم؟ نتمنى نلقاوكم كلكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده. متتبعين كاملين ديالنا نتمنى نلقاوكم كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات نحضر معكم واحد لاطاق تجي بسيطه تجي غزاله ورائعه في نفس الوقت. غتبقاو معنا تتبعوا معايا المقادير وان شاء الله تجربوها تجي شي حاجه رائعه وفي المستوى. عندي هنايا 200 غرام ديال البسكوي. انا استعملت هادو 6 ديال الوحدات ديال هاد البسكوي. هذا راه معروف ديال الكوك، درت 6 من هادو. البيض عندي هنا غناخذ 4 صفر ديال البيض. عندي حامضه وحده عصرتها، خرج لي القياس اللي تخرج لكم حامضه العصير ديالها. هنا عندي الزبده انا مذوبه كاس، وغنشوف شحال غادي يجمع ليا بسكوي. وعندي هنا حك ديال النيسلي عادي، ماشي كرامي، نيسلي عادي. دابا غنطحن البسكوي ديالي. هذا راه تيجي بنين، هذا ديال الكوك. هاد لي طاق تجي زوينه وفي نفس الوقت تجي بنينه ولذيذه. نديرو كامل. عندي هاشوار، اللي ما عندوش هاشوار ياخذ غير ميكا ويديرو فيها ويدير دلاك هكا ويهرد دقدقها مزيان. دابا الحمد لله هادشي راه تيسهل علينا. ها هو البنات بعد ما طحنتو، ما طحنتوش مزيان، خليتو شويه. وبغيت نقول لكم واحد المعلومه البنات، هاد البسكوي هذا المقادير ديالو على حساب المول اللي غتخدموا به. كاين اللي بغا دير المول صغير، كاين اللي غدير المول كبير. كميه ديال البسكوي على حسب المول، على حساب المول ما غيتقيدوش بنفس الكميه. لا عندهم هذا المول كبير يديروا البسكوي كثير، ولا عندهم المول صغير يديروا قليل. وعلى حسب السمك ديال اللي بغاو هما. لا الطبقه الاولى. دابا هي الزبده غندير اللي غتجمع لي. نعطيهم التحيه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير اموركم؟ نتمنى تكونوا بخير بصحه جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنحضر معكم طارت ولا تشيز كيك ولا ما عرفتش سميتو، هي نجات اللي عارفه. طارت تشيز كيك كلشي بحال واحد الحاجه مبسطه واقتصاديه وزوينه في نفس الوقت، زوينه ومتنوعه متناول الجميع. بسم الله. دابا غندير الزبده وغنجمع على حساب الكميه. انا خليتها شويه مهرمشه باش تجي كروكي، تجي بحال بهذا الشكل هذا. نزيد شويه الزبده عاوتاني على حسب اللي غتجمع لكم بسكوي، ما تقيدوش واش كاس ولا شحال درتي نتيا. كاس هذا انا درت اللي غيجمع البسكوي باش نقادوه. نزيد واحد شويه. علاش غنزيد واحد شويه؟ تيقول لك هذيك ديال عينك ميزانك. كاين اللي عينيك كاين عيني كبيره وكاين عيني صغيره وعينك ميزان. كاين اللي ما تيعرفش عاوتاني. لا ضروري تتعطي لا بحال هذه ما يخافش منها بنادم. الطبقه الاولى المشكل تتخفف الطبقه الثانيه. الا كانت بحال كيكه ولا شي حاجه اللي ما غطلعش ليك ولا ما طلعش ليك. اما دا بسكوي راه بسكوي الزبده راه انتي بغيتي تقلي، انتي بغيتي تشري. تشري. دابا برك غنجمع لك صافي بركه غنديرو في الزبده، غنجمع لك صافي. ها هو البنات المول. انا مستعمل هذا ديال الكشك. اللي بغى يدير قراصه يدير. انا بغيت نخدم بهذا ديال الكشك. ها هو العجين غنحطو بحال هكا. شوف ديرو بيدي عاد من بعد نقادو. درت هذا زوين وساهل. حتى ملي تبغي تهزيها في هذيك تتهز. ونبقى نقادو مزيان ونجيب حتى كاس على هذا الشكل هذا ونقاد ومعلقه. انا نقاد معكم ورجع. هيا البنات بعد ما قديت البسكوي ديالي في المول، دابا غادي نوريكم الطبقه اللي غتجي فوق منه. صفر ديال البيض غادي نخفقهم مع نيسلي والحامض. دابا غنزيد عليهم نيسلي
كلشي غندير في دقه واحده. ما درتش السكر لانني سلي حلو، ملي سليت يكون حلو بزاف بلا ما نديرو السكر. بحال هكا تيهبط. وغندير الحامض الدور ديالو تيحيد لينا الزفوره و ينسم. دابا غنضرب الخليط مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو. ها هو بعد ما وجد نخليوه نضربو حتى يدير هاد الفقاعات بحال هكا ويبقى في اللون صفر. ما نطلعوش بحال لاجينواز اللي نخدموه مزيان وصافي. دابايا غنجيب القالب اللي صايبت فيه البسكوي ديالي وغادي نخويه لانه غنطيبو في الفران. غنكون شاعله الفران تيسخن، يكون الفران سخون. ضروري الفران سخون، ضروري الفران سخون. غندير واحد المده ديال 20 دقيقه يتجمع ليا الخليط ونخرجو. لا هادشي هانتوما سمعوا الفرانات دايره تيسخن باش تدخل هذا لاطا يطيب. ضروري خصو يطيب بحال هكا. نقادو باش يتساوى لينا. درجه الحراره شحال ديال الفران؟ 180 ولا 180 مده ديال 20 دقيقه. 20 دقيقه. ويكون لك الفران يكون سخون مزيان والفوق عافيه الفوق والتحت. دابا غنديرو في الفران. بهذا الشكل هذا فوق من الشبكه ولا شي طاوه بحال هكا ونخلي المده ديال 20 دقيقه. دابا غنجي للتزيين. غنزينها بلا كريم فريش. انا ها هو خديتو هاد لا كريم هذا البنات اقتصادي ديال الطبخ والحلويات. انا بغيت ناخذ كميه كبيره، خديت هذا اللي صغير تيدير 7 دراهم في بيم، راه موجود وبثمن مناسب. انا الا خديت واحد كبير غادي يضيع ليا وانا بغيت نزين به غير لاطاغط حتى في الطبخ راه تيصلاح. دابا غادي المهم يكون بارد بزاف بحال اي لا كريم. غنحلو هذا راه ما فيهش السكر. غندير ليه معلقه صغيره ديال السكر، سكر كلاصي، معلقه صغيره. مبغيتش نكثر الحلاوه لانني عندي لاطاغط حلوه لهاد الحساب هذا. باش طلع لينا لاكريم انا غنضربها مزيان حتى تطلع ليا لاكريم ونرجع معاها. هيا البنات بعد ما خفقتها هانتوما راه تتجي على هاد الشكل، ما تتنزل ما والو، تتجي زوينه. هي ضروري نضربوها مزيان، نخدموها مزيان، ماشي بحال هو لا دغيا تطلع، ولكن هي خصنا نضربوها مزيان، ناخذ الوقت ديالنا الكافي. راه اقتصاديه. بالنسبه اللي بغى غير يتزين بكميه قليله ياخذ هذه بيدير كيكه ويزوقها لوليداتو. ولا غنجيب واحد الكاس ونجيب واحد. انا خديت غير هاد الميكا حيت ما عنديش لابوش. سبحان الله العظيم لابوش كاع ما بيصدق ليا. تنتسنى تناخذ شي واحد مزيان ودرت لي هذيك الحديده اللي عندي وغادي نديرو في الكاس بحال هكا باش نخوي فيه لا كريم على هاد الشكل. نوسعو بحال هكا باش ملي نجي نهزو انا تنخدم باللي عندي بحال هكا. هانتوما الشكل راه مضروبه ونحاول بحال هكا على هاد الشكل وغنهز. هانتوما البنات انا راه تحمرات ليا واحد شويه حيت غفلت عليها في الفران. نتوما ما تغفلوش عليها بزاف. انا الفران درتو يسخن ودرتها من الفوق وجاتني شويه تحمرات ليا. ردوا البال للفران. ردوا البال للفران. الفران ضروري بنادم يرد معاه البال. انا لي لاهيتها بالهضره تنسات الفران. وانتوما راه تجي على هذا الشكل هذا تجي. هانتوما تجي طايبه وزوينه. دابا نزوقوا بلا كريم عشوائي داكشي حيت قلت لكم ما عنديش لابوش زوين. نقديو باش ما كان
هيا البنات بعد ما حطيتها عشوائي دابا غنقادها، حيت انا لابوش عندي ما تيديرش ليا البريضات. ها نتوما البنات تتجي على هذا الشكل. انا زينتها عشوائيا، خديت فرشيطه درت لابوش هو الاول، خديت فرشيطه زينتها بها عشوائيا بحال هكا، ومن بعد رشيت عليها شويه ديال الخشخاش في الجنيبات والوسط، تتجي على هذا الشكل هذا. تزين على حسب كل واحد شنو بغى. انا هذا هو التزيين اللي زينتها، داكشي بسيط، ماشي حاجه مكلفه، شي حاجه بسيطه اي واحد يقدر يصايبها، وتتجي على هذا الشكل. وغنقطع معكم واحد الطريف، قبلوا عليا. بسم الله. تجي لذيذه ورائعه. نتمنىكم تجربوا واحد البنه في داك نيسلي وداك البيض داكشي، تجي غزاله. غنقطع معكم واحد الطريف ليكم كاملين المتتبعين ديالنا، مشهيناكم كاملين واحد بواحد. هاك تجي غزاله، تجي لذيذه. نتمنىكم تجربوها وردوا عليا الخبر في كومونتير. وتبارك الله عليكم على الدعم وعلى التشجيع ديالكم، وتنتمنىكم تجربوها، ولايك وبارطاجي ومشاركه في القناه، ودعموا القناه. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم المهمات والحباب وكل شيء. السلام عليكم. يلا زياد شو رايك؟ الحكم الشيف زياد ياك؟ ها ما عندك ما تقول؟ تقول شحال تعطات التنقيط؟ 9 على 10. ايوا نديروا لايك وبارطاجي في القناه، وشكرا.